جيفري ريبستين، الجزيرة العملاقة. لك هذا لاعب جولة ترامب. مو هذا موضوعي، موضوعي الجماعة حمد الوشاح واحمد البشير، فتاح الشيخ، ذول الزبايل، وهذا شو يسموه، خرب لشة ابوه نسيته، هم ابو الشيخ فاق الشيخ علي. زين هذا لسانه بطول القندره. بشرفكم هسه هاي لو الفضيحة مثلا لو كانت دعاية على الشيعة ولو على الحشد الشعبي، مو قمتوا تغردون وتنزلون. عمكم ترامب لاعب جولة عم بهاي الجزيرة، حتى لحم بشر ودماء بشر يشرب وياكل دم البشر ويغتصب القاصرات. زين زينب سيداو تتذكرين مال هذا من تحكين عن القاصرات عمرها 9 سنوات ومديت لسانك بطول القندره. 9 سنوات تتزوج قاصرة وانت وقمر السامراء. زين يلا احكي عن ترامب، اتحداك اذا تحكين عن ترامب وعلى هاي الفضيحة مالته زينب سيداو. واكو موضوع طبعا شكو واحد ما ينزل وما ينشر على ترامب وبالاخص هاي الفضيحة، قسما بالله العلي العظيم عميل. زين عميل للامريكان، ما بيها كل مجال، اي واحد كان من يكون. زين ما علق وما نشر وما انتقد هذا هاي المصيبة وهاي الكارثة وهاي الفضيحة مال ترامب، قسما بالله العلي العظيم عميل رسمي. زين البحثية انتشارنا، عم انتشارنا مكانكم انتم بهاي الجزيرة، لان اكو بيها صغار ترى، بيها شباب. زين وخوش بيها سوالف ناعمة، فتفيدكم هاي الجزيرة تروحون ليها. نطيح الله حظكم يا والله. زينب سيداو جزيرة جيفري تنتظرك. احمد الوشاح روح لهناك. زين ليش انتم ما تنجمعون انتم هاي الزبالة كلها تنجمعون وتروحون لهاي الجزيرة، مو احسن لكم؟ روح هناك كل عرات، وهذا هو ديدنكم هذا. والله لو شغله على الشيعة لو على الحشد الشعبي كان قمتوا تاكلون خرب باثنين ايديكم يا ولد النعل. تف على خلقكم الجافه. سرسر.